بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزلف اللون خوتنا حاليا السيد راشد نكاز ايضا راه داروا له نفس الشيء، يعني يعاودوا رجعوه في الطريق الى بلدية عين مران دوار نكاكزا ولاية تشلف، يعني كما البارح كما داروا له في الجزائر العاصمة امام ساحة الامير عبد القادر. اليوم ايضا في الدخلة تاع زازكا والله اعلم في فريحة عاودوا رجعوه ايضا من الكوميساريه الى مباشره الى دوار نكاكزا، يعني ماهوش يخلوه فيه يعمر الاستمارات. يعني الان السلطات ماهيش تحترم في القانون وما تحترم في الدستور وما تحترم حتى حاجه، ماهيش تخلي السي رشيد نكاز يخلينا نطموا الاستمارات. هذه واحده. ثانيا بالنسبه الى بعض الناس اصحاب الكاشير هذوما اللي راهم يتكلموا على ما فهموش حتى الموضوع، ما فهموش حتى الميساج. هو واش قال السي رشيد نكاز؟ قال الجزائر تبقى دائما واحده موحده من الناحيه الاولى لما تكلم مع الناس في تيزي وزو، وقال انا بلي نحترم كل الناس وكل الاحزاب وكل اي واحد نحترمه، سواء كان الماك او الاخر او نابورتكي او الفيس او الرسيدي او لافافاس او طلائع الحريات، كلهم يحترموا اوني داكور. لكن انا عندي واحد التوضيح فقط، على بالكم بلي هادوما الناس اللي مكونطرو علينا هادوما كلهم الخوام يلعبوكم شيء، يلعبوكم على المورال. انتم على بالكم بلي حنايا نحبوا الجزائر حبا جما، على بالكم بهذا الشيء، وعلى بالكم بلي سفلنا خلال الجزائر اوني داكور. ولكن الحاجه اللي حبيت نفهمها لكم، هادوما الناس هادو كاع ياكلوا في الكاشير، ما تامنوهمش باسكو يشوفوا في الشعبيه تاع نكاز. لكن السؤال المطروح، نتوما ليكم لكل مواطن، نتكلم على كل العائلات الجزائريه، نتكلم على كل العائلات الجزائريه، لنقول ان عندكم ولاد، هادوما الولاد ربيتوهم وكبرتوهم ورجعتوهم رجال وما تخرجوا الطريق، اسكو نتوما كوالدين تسمحوا فيهم او تعودوا ترجعوهم؟ انا كأب ما نسمعش في ولادي، إلا خرجوا الطريق راح نعاود نرجعهم بالسياسه ان شاء الله حتى نرجع ولادي لدارهم. ولهذا لازم نفسي حتى لنقول على حركه الماك هذه انفصاليين وكذا، هذوما الشباب هذوما في بلادنا، هذوما الشباب مهما يكونوا جزائريين يا خاوتنا ما يغلطكمش الحال، وحنا لو كنا حقيقه صح لازم نهضروا معاهم ولازم نعاودوا نرجعوهم لحب الوطن، وليس نسبوهم ونحوزوهم كيما يديروا صحاب لافلان وكيما يديروا صحاب اللي ياكلوا كاشي تاع الشتاء اللي ما عندهم حتى مبدا وما عندهم حتى وجه، عندهم الف وجه. حنا ما نقدروش نحوزوا الناس مهما يكون تلقاه جزائري. ولهذا هادوما الناس هادوما الشباب هادوما باذن الله حنا نسمعوا لكم خاوتنا، حنا جزائريين ديمقراطيين نسمعوا لكم، وباذن الله تعاودوا نتوما اللي تعاودوا تولوا تحبوا ان شاء الله حب الجزائر حبا جما، ويولي يجمع واحد يقول لكم راني حاب نكسر البلاد ولا حاب نقسم البلاد، نتوما اللي تكونوا ضده. ولهذا خاوتنا ما لازمش نكسروا رسالنا هكذاك، ما لازمش نغلقوا رسالنا مهما يكون. الناس بكري يقول لك خوك ولا يقول لك صاحبك مهما يكون. عطيت لكم مثال انه الاب او الام كي يخرجوا ولادهم للطريق لازم نحاولوا نديروا المستحيل باش نعاودوا نرجعوهم للبيت، وباش نعاود تولي العائله هذه متمسكه ونولوا دايرين اليد في اليد ان شاء الله، ونتعلموا كيفاش رباونا والدينا وعلى العادات والتقاليد. حنا جزائريين، حنا عمرنا ما نسمعوا في البلاد مهما يكون هذاك الزعيم تاعهم وكذا، انا لا اتكلم عنهم، انا هذاك ما يهمنيش، لكن اتكلم عن الشباب اللي راهم هنا في الجزائر باذن الله وباذن الله، وربي راه يسمع فيا ان شاء الله باذن الله، والله ما نسمعوا فيكم وتولوا نتوما ان شاء الله اللي تضربوا على البلاد اكثر من اللي حنا ضربنا عليها وسال دمنا على جالها باذن الله. خاوتنا ما تسمعوش صحاب الكاشير، خليكم صحاب الكاشير، هذوما صحاب الكاشير هم سبابنا مثلهم مثل الحركه اللي كانوا معي في وقت فرنسا، لانه لولا الحركه ما بقاتش فرنسا 130 سنه هنا في الجزائر، لولا الحركه لولا عربي بن مهيدي واسباب الامير عبد القادر والحداد و راه خرجت فرنسا في هذاك العام ملي كان المقاومه